في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الله ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في صوتكم، ما شاء الله، جميل، أحسنت. الرحمن الله الله، ما شاء الله ما شاء الله. علم القرآن الله الله أكبر، ما شاء الله. خلق الإنسان علمه البيان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الله ما شاء الله ما شاء الله، أداؤكم جميل يا أستاذ، ما شاء الله، جزاكم الله يا زينة القراء. الشمس والقمر بحسبان الله والنجم والشجر يسجدان الله الله أكبر، ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الله ما شاء الله ما شاء الله، جميل، طيبين، ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان الله وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان الله جميل، ما شاء الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام لا إله إلا الله، ما شاء الله، جميل.
والله أكبر الله أكبر ما شاء الله ولله الحمد